من هكر الألعاب. مثل ما تشوفي اليوم مقطعنا كونتر أسف سحب عن لعبة كونتر 5 شهور، فهلا رح نرجع لسلسلة كونتر. يلا نبدأ. خلينا نستنى بس حتى تفتح حتى نحسن نلعب. okay هلا هي فتحت نكبس هي، بعدين اختار العسكري. okay اعلان. انا بدي اطفي النت، بس التطبيق اللي انا منزله ما يشتغل من دون انترنت. ماينكرافت. okay هلا راح تطلع عنا هون، انا كيف بس تكتمل. okay كبسناها، بس اشتغل ال X اشتغل. okay نختار العسكري. انا اكتر هذا واحد احبه، اكتبوا لي تعليقات اين اكتر عسكري تحبوه بين هدول. okay بلشنا. ابوي نحن 22 واحد، هدوك 11. okay okay الفيديو، اول فيديو كونتر كان هي عندي 10,000 دولار، وهلا فعلت الامر لان كنت محية للعبة انا حاذفة. حنختار هذا ال AK ودرع. ما ضل عندي الا 500، نختار القنبلة. okay خلينا نبلش. غطي ما الصوت شوي، ما قتلته ليش؟ ليه شوي ننزل ننزل. ابوه نحن خلينا لحالي، خلينا لحالي. okay عملنا ضبط اعادة مصنع. okay هي هلا انا لحالي بلش في الامر الواقع. okay بس انا خايف ان نص راح يكونوا لاعبين اجباري. هذا واحد واحد عنده sniper، sniper ثانيا. الله اكبر. وينه وينه وينه؟ okay هني wolf. والله انا ال wolf يعني ذئب يا زلمة. ضربني ضربة هيك يعني طير راسي. 4000 shotgun ات. هذا يعني shotgun طويل. خلينا ناخذ هي الأرني. خايف يجوني هلا. okay okay اجا واحد، اجا واحد، شفتوه من هونيك. ايوه هنيك. لا كشفني. طب اقتل اللي عنده sniper واخده. يلا عن لا الله أكبر. هذا عندنا دقيقة شوي. خلينا بس مسدسات، بس مسدسات بس. هذا هلا شو فرجوني شلون رح تتعاملوا معي، فرجوني هلا. 32 والشخص هذا 3500. حق ال shotgun الطويل. فرجوني هلا عشان رح تتعاملوا معي. يلا. بسم الله يجون من هون. okay okay ما ضل طلق، ما ضل طلق، ما ضل طلق داخل السلاح بسرعة. هاي ابلعوا. ايش هذا عندنا؟ اوه دي اثنين نص double نصر الصحراء. رح نفوز يعني، رح نفوز نحن. عطاني هيد. لا لا خسرانين خسرانين. ايش فايزين فايزين. ما رح اخسر. دمي 80. هاي brother. ابلع. بسرعة بسرعة بسرعة، عشق السلاح أحسن ما أعشقن براسن هلا. لا يا زلمة، 20 واحد ولسه. بسرعة. طلقة للطلقة. ايش هذا؟ والله ملونين حلوين. طلعوا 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 اللون والله كتير حلو. جفلني. هيك يكون وصلنا لنهاية مقطعنا اليوم، إن شاء الله عجبكم. مع السلامة، باي.